إلى سنن ابن ماجه. نعم. هناك حديث نحن شرحناه قبل ذلك لكن جاء برواية أخرى. ما زلنا مع كتاب الأدب. فضل الحامدين. قال المصنف رحمه الله تعالى بالسند عن عبد الجبار بن وائل، عبد الجبار بن وائل الحضرمي الكندي أبو محمد الكوفي، ثقة وثقة ابن معين. وأيضا قال الدرمي لا بأس به عنه. النسائي قال لم يسمع من أبيه، وهذا الحديث عن أبيه. وفي مشاهير العلماء قالوا أنه يدلس عن أبيه. نعم. عن أبيه وهو وائل بن حجر الحضرمي الكوفي. قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال الرجل الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذا الذي قال هذا؟ قال الرجل أنا وما أردت إلا الخير. فقال لقد فتحت لها أبواب السماء فما نهاها شيء دون العرش، يعني ما منعها شيء دون العرش. وهذا شرحناه وقلنا بأنه لما قال الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نعم، يليق بجلال وجهك عظيم سلطانك. فكانت المسألة أنه شق على الملائكة أن يكتبوا ذلك ما يعلموا كيف عظم هذا الباب، فلذلك يعني قال اكتبوها لعبدي. وهنا ما منعها شيء إلا دون العرش، معناها أنها صعدت إلى السماء وكتبت فارتفع، ومعنى أنها صعدت إلى السماء ما يعني منعها شيء دون العرش، معناها أن صاحبها ارتفع كما ارتفعت هي، ارتفع وارتقى كما ارتفعت هي. وهذا قد شرحناه قبل ذلك. نعم. وقال المصنف رحمه الله تعالى بسنده أيضا عن عائشة رضي الله عنها وأرضاها. وعائشة سيدة نساء العالمين، وهي أعلم نساء العالمين على الإطلاق، هي أعلم نساء العالمين على الإطلاق رضي الله عنها وأرضاها. قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ما يحب قال الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وإذا رأى ما يكره قال الحمد لله على كل حال. وهذا فيه دلالة واضحة جدا على تنوع هذا الباب، وأن الإنسان يعني هو نعم يتقلب من فضل الله إلى فضل الله. فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى ما يعجبه، يعني إذا رأى من النعمة وما يعجبه وما جاء ما يحب وما سأل الله جل وعلا عنه من النعائم التي تأتي ومن العافية ومن التوسيع في المال وفي أيضا الرزق، فيقول الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. وهنا نسبة النعمة لباريها والإقرار، وهذا من أعظم ما يكون عبادة لله جل وعلا. من أعظم ما يكون عبادة لله هو هذا الباب، أن تنسب النعمة لباريها. فهو يقول الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، فما يمكن من الخيرات ولا الصالحات يتأتى لأحد إلا بفضل رب الأرض والسماوات. وإذا رأى ما يكره يعني من البلاء. وإحنا قلنا أن فعل الله جميعا، فعل الله كله كمال، سواء كانت النعمة أو كانت البلية، فكله كمال وكله فيه المصلحة. وإن الله حكيم عليم يضع الشيء في موضعه، يعافي هذا لأن المصلحة في معافاته، ويبتلي هذا لأن المصلحة في بلائه. والله عليم حكيم، والله يعلم ما ينفع المرء مما يضره سبحانه جل في علاه. فعند النعمة يبقى المرء حامدا لربه جل في علاه، وعند البلية أيضا يصبر ويرضى ويقول الحمد لله على كل حال، فإنه لا أحد يحمد على كل حال إلا الله جل في علاه، لأن الله حكيم عليم يضع شيء في موضعه. وإن الخير يصاب من البلية ومن النعمة، يعني من النعمة ومن النقمة، ففيها ما فيها من الخير. وإن حمد وشكر فله الرفع عند ربه جل في علاه، وإن رضي وصبر له الحمد والنعمة والفضل عند الله جل في علاه. لذلك عندما تأتي النعمة وتشرق يقول الحمد لله الذي تتم من نعمته الصالحات، نسب النعمة البارية شكرها لسانا وقلبا اعتقادا وعملا بالجوارح. هذا الذي يستحق التثبيت والزيادة. قال الله تعالى إن شكرتم لأزيدنكم.
وإذا رأى ما يكره قال الحمد لله على كل حال. وهذا معناه أنه يرد الأمر بأسره إلى الله جل وعلا، يقول ولا أعلم وإن ربي يعلم ما ينفع مما يضر، فعليه ما عليه إلا الصبر والرضا، وبذلك يرتقي المنازل العلى عند ربه جل في علاه. وهذا أعظم ما يكون علما مفتوحا على الإنسان أن يكون كذلك. نعم. الفوائد المستنبطة: لا اجتهاد في ذكر الله جل في علاه، لا اجتهاد في ذكر الله جل في علاه، لا سيما في الأذكار التوقيفية وما جاء عن الصحابة من اجتهاد. الشرع يأتي يقر أو ينكره، فلا يصح لمن جاء بعده أن يقول أنه يفعل ذلك، ليس له هذا، لأن الوحي قد انقطع بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم. المرء في الدنيا تتنوع عبادته بين شكر وبين صبر، كما قال عمر الخطاب: لا يشغلني أصبحت على نعمة أم أصبحت على نقمة، فلكل عبادة، هو المطلوب منه أن يؤدي العبادة، هذا المطلوب منه. طيب، لو في أسئلة تفضلوا. ليست شفعا. كم فائدة؟ 3. عبادة المرء بين عيني القدر والشرع، عبادة المرء بين عيني القدر والشرع.